بسم الله الرحمن الرحيم كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. الله أكبر يا قارئ، سبحان الله ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان. الله الله أكبر يا قارئ أحسن. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. الله الله الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان مدهامتان
شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان. صدق الله العظيم.